منتخباتنا وأنديتنا كذلك في المنافسات الدولية. اللاعبين وخاصة تاع l'adjoint تاع l'entraîneur اللي دار، هو اللي دار الفوضى كاع هنايا. ما هذه كانت مقابله كره قدم، غلبوا بصحتهم، كانت تلعب في ال terrain، mais le comportement تاع هذاك تاع l'adjoint تاع l'entraîneur هو اللي فلس كاع المقابلة كما دارت كاع. C'est dommage pour le football algérien باش تكون النهاية كيما هكا.